السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. هاي طيور الزرق مالت أخونا أبو فاطمة من السماوة، نهدي له التحية والسلام. هو كطيور من جماعتنا من أخنا أبو نرجس، هم نهدي له التحية والسلام. طيور الحمد لله كلها جربناها، الحمد لله تتبيض وجه، طيور مستويات، تطير مطيار حلو. وعندنا من طيورنا القديمة من جنس الباط وجنس المصاشم البيض اللي أساسا هم من بغداد، من الشلبيات. وإن شاء الله يا ربي عندنا مجموعة ضاميها على الموسم إن شاء الله نطيرها إن شاء الله. الله يوفقنا ويوفق كل الجناية. الطيور هاي متعوب عليها، ودا نحاول إن شاء الله نطلع منها بزرة زينة. والله يوفقنا ويوفقكم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا المفحل المصدشم الأبيض طار 13 ساعة بنهاية شهر الثالث. فحل طير قوي كلش، مطيارة كلش حلو، كلش حلو، طير درجة أولى. وإن شاء الله هسه نخرج من بناته ونشوف شلون يطلعن. وهذا المسكين من طيور أخونا أبو فاطمة من السماوة، خرجنا أخوه بالصيف يوم 3/8، طار 6 ساعات إلا ثلث، يعني 5 ساعات و40 دقيقة. يوم 3/8 طير ليلة كان 46، طير مطيار كان جنحه حلو، دب جنحه حلو، تايمه قوي بالصيف، يعني بشهر الثامن قليل طيور الطير. الحمد لله طير بيض وجه. عندنا طيرة همينة رمادية قلمين، الطيرة طارت بما يقارب 5 ساعات ونص بنهاية تموز، والطيرة احنا هم سميناها تموز. الطيرة اللي انطارت بنهاية تموز مطيار خرافي. هاي الطيرة، هاي الطيرة، هاي الطيرة، هاي سميناها الطيرة تموز. الطيرة طارت مطيار درجة أولى. هاي تموز لأن طارت بنهاية شهر تموز 5 ساعات ونص أو أكثر تقريبا. وإن شاء الله إن شاء الله نخرج خواتها ونشوف شو يسوون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.